تعرفيها ملي تكوني تتبكي وتجي تتمسح لك دموعك، هذيك هي الصحبه ديال بصح. ما الصحبه وقت النشاط والضحك والتفليه وعافاك حطي لي هاد ستوري وعافاك اجي عافاك ديري ليا انا راه جبت كوليكسيون جديده اجي ديريها لي اجي صوري ليا هذيك ماشي صحبه. هذوك ناس مصالح، والناس المصالح السوشيال ميديا يا ما اكثرهم. اسمحوا لي، الناس المصالح السوشيال ميديا مالوغوزمون هما اللي ولينا عايشين بهم دابا وعايشين معاهم اوني بو ريان. مي خصك تلقاي تعرفي حدود ديال لا ريلاسيون. il faut pas investir في دي ريلاسيون ديال السوشيال ميديا. لي ريلاسيون ديال السوشيال ميديا تيبقاو حدود، تيبقاو اوكي سلام سلام سافا درت فيك بليزير دير فيا بليزير، ولكن لي ديتاي دو تا في تي سكري تي انتيميتي شي حاجات اللي خاصين بك يبقاو بك. عاوديهم لمرايتك، عاوديهم لامك، عاوديهم لبنتك. شي حد اخر ولا الصحبه اللي فعلا تتوقف معاك يوم الحزه، شي حد اخر انسي. شي حاجه كتضعف الكرش. احنا غادي ندخلوا هذا الموضوع ديال تضعف الكرش. جيبي لي قرعه الماء، هزي الفلوس وجيبي لي لا جيبي قرعه صغار الماء، جيبي غازي جيبي لا ماشي غير من هذا بيسخن لينا. الوغ الكرش، احنا غادي نهضروا على الكرش. بغيت باش الناس كلهم يستافدوا من هذا الموضوع. باش نقول لكم البنات، الكرش ما تتحيدش بالدواء، ما تتحيدش بالريجيم، ما تتحيد بجوج حاجات، وهادشي انا هضره فيه ديجا وقايله. تتحيد على 100% بالعمليه التجميليه، يعني لا ليبوسكولتور ولا لابدومينوبلاستي. لا ليبوسكولتور هي تتكون عندك واحد الكرش شويه صغيره بحال اللي درت انايا، تتكون الكرش شويه صغيره وتيحيدها لك طبيب بأوليبو، يعني بواحد الابره اللي تتحيد لك الشحمه منها. لابدومينوبلاستي سي مي تتكون عندك هذيك الكرش الكبيره وتتقطع وتيجبدها طبيب، تيهبطها تيدير لك واحد الخياطه من هنا حتى لهنا وتيعاود تيقاد لك البوط ديالك في بلاصتو. هذه تتسمى لابدومينوبلاستي، يعني التقطاع. لا ليبوسكولتور ديال الكرش هذيك غير تحية الشحمه. هادو جوج اشياء اللي تتكون النتيجه فيهم 200% نتيجه واضحه وباينه. بيان سور الا درتوها عند ان شيروجان اللي يستحق، اللي في البلاد جاني يستحق ان شيروجان اللي يستحق واللي في المستوى. ما تبقاوش تعطيو راسكم لاي شيروجان، باسكو انا شفت ديكا وشفت حالات اللي مديورين عند اسماء، يعني عند اسماء اللي معروفه وسيتي دي كاتاستروف، يعني سيتي دي شيروجي غاتي ا 3000%. ما تبقاوش تعطيو راسكم لنابورت كي. نهار اللي تبغيو ديروا لا شيروجي غادي تشوفوا لا بيرسون اللي عجباتكم لا طاي ديالها وغادي تسولوها عافاك اختي عند من صوبتي لا شيروجي ديالك، عند من صوبتي لا ليبو ديالك، عند من صوبتي لابدومينوبلاستي ديالك. الحل الثاني اللي هو صعيب وماشي افيكاس 100% وتياخذ الوقت بزاف هو الرياضه. حنا كسيدات اللي انا بعدا من الناس اللي ما عنديش مع الرياضه، غير باش نكون واضحه ونكون صريحه، انا ما كداباش، انا ما عنديش مع الرياضه. عمركم شفتوني تنصور في شي صال ولا كاينه في شي صال ولا بورتو جاوني اشهارات ديال لي صال وما درتهمش باسكو انا ما تنديرش رياضه. ما غاديش نبين راسي راه تندير رياضه وانا انسانه ما تتحملش الرياضه. باش نكونوا واضحين غادي نحيد هذا باسكو فيه الصهد. وهي عرفتي جاني نموت الصهد البنات، بلاتي نقادو الكتيفات. الوغ انا انسانه ما تتبغيش الرياضه. دزت من الطريق السهله، دزت من الطريق السهله، درت اون ليبوسكولتور. ما درتش ابدومينوبلاستي باسكو ما كانش عندي كرش كبيره، الحمد لله كانت ناجحه مع دكتور سعد الحميدتي. باقا تنعاود نشكرو من هذا المنبر باسكو فعلا لا يعني لا طاي لي صوب لي شي حاجه خطيره بزاف. ديزولي بنات ما تنطلع حتى شي حد معايا في اللايف.
عاد مالك مسكينه كتبات. شو مسكينه الله يرب. كتبات انا بالفلتر وتنبان حالتي. الله يا حبيبه ما تقوليش هكا. الوغ بلاتي نقيو علينا شويه هاد اللايف اللي داير سبعو هكا، اللي كاتب شي كلمه، اللي هاضر على الفلتر بلوك. صافي تفهمنا. والله سلطانه ما تنعرفش مجال، تنخدم حبيبه في مجال الازياء. وحده ما تتعرفش مازال فاش تخدم. انا تنخدم حبيبه في مجال الازياء والموضه والاناقه. فين درتي الشاف؟ درتو عند دكتور سعد الحميدتي مراكش. ولي زنزين واللي متول راقي غير كيسو، كاين الورد وكاين البعر. البنات ما تخسروش الهضره، عافاكم حيت تنقرا انا، ما تنلقى راسي حتى قايله شي كلمه ماشي هادي. Où tu as appris l'anglais? J'ai appris l'anglais parce que j'étais hôtesse de l'air. وفاش مشينا يعني بدينا الخدمه قرينا 6 mois، والقرايه ديالك كلها تتكون اون انجلي وتتخدمي باسكو لو فرونسي راه ما تيزطكش، تيزطك غير في لوروب سي تو. ما تتزطيش بالفرونسي. الناس مالي الفرونسي راه ما بقاتش واكله لو فرونسي الزوينات. سيروا تعلموا لكم لونجلي لا فيكم ما يتعلم. فاش كنا تنهضروا البنات هضرنا على الشفط والناس اللي بغات تحيد الكرش هادوك ديال وكاين واحد لاباغي، ولكن ما خصهاش تكون عندك كرش كبيره. واحد لاباغي تتهرس، ديجا قدمتها لكم، تتهرس الشحمه هذيك. خصك تكون عندك غير كريشه صغيره تتحيدها لك، ولكن تدوزي بزاف لي سيونس. ولكن اسرع طريقه وانجح طريقه واقوى طريقه واوعر طريقه للكرش هي لا ليبوسكولتور. فوالا اوعر طريقه للكرش. انا هذه تقريبا انا راه دورتها في الاول ديال كورونا، راه صافي ان اون ادمي، هذه عام ونص باش درت لا ليبو ديالي. ما كنهضر على حتى واحد، تنهضر اون جينيرال. واحد السيده سولاتني على واحد السيده وجاوبتها عليها. انا ريك واش بغيها بحال ما تتهضر على ما تتهضر على ما تتهضر. تنهضر على واحد السيده صافي كنا بيناتنا شي حاجات وما بقاش، والله يسهل على كل واحد والله يستر كل واحد. شي وحدين تيسولوا شي اسئله تدخل الصحه، خليهم ماشي مشكل. انا شي سؤال ما عجبنيش ما تنجاوبش، تنزابي ما تنجاوبش كلشي. جيتو معطلين، علاش جيتو معطلين؟ لا ما تنهضرش على اسماء بيوتي. اش دخل اسماء بيوتي في الهضره؟ لا ما تنهضرش على اسماء بيوتي، اش تخربقوا واش من نيتكم؟ لا ما تنهضر هذيك السيده ما تنعرفهاش وما بيني وبينها والو، ما عندي لاش نهضر عليها.
chocolat spécial. جاو عندي القطيطات هما اون فاس. هما اون فاس كاينين اون فاس مع لابورت. ليدي بوشي فينا هي. حبيبتي الله شت القليبات ديالك. وي ما شيري هاني توحشتك. فين وصلتي؟ الناس الراقيه اللي تتصرف هكا. ايوا خصكم تصرفوا هكا البنات نورمالمون. اللي اداكم ما تاديوش، خليو ربي ياخذ لكم حقكم منه، وتا ياخذ لكم حقكم منه. مع انه بعض المرات يبقى تيلبس ثوب لا فيكتيم مي ما جاتش معاه. اللي دار شي حاجه تيتعاقب عليها، واللي دار شي حاجه تياخذ جزاته عليها. مابقاش بنادم يكذب على راسو ويضرق الشمس بالغربال. كلشي باين وكلشي واضح، كلشي بالدلائل والبراهين وكلشي بالوثائق والمحاضر. مابقاش بنادم يكذب، مابقاش بنادم يكذب. بركه من الكذوب. شي روتين ديال الوجه. الوغ البنات انايا هاد الايامات دايره لا روتين ديال الحليب الحماره. حاشاكم ما نقولش حاشاكم باسكو الحماره زوينه والحليب ديالها تيفيد بزاف. الوغ دايره لا روتين ديال الصابونه ولا كريم ديال الحليب الحماره باي مدام بارفيت. راه غادي تلقاوه في لا بوبليسيتي ديالو في لي في هذاك الهايلايت اللي فوق التصاور. اي بوبليسيتي درت راه كاينه فوق لي هايلايت، يعني باش تعرفوا المعلومات وتعرفوا كلشي. كاينه في داك الدويورات اللي فوق التصاور في الانستغرام. تديري صابونه تنخدمها بواحد بحال اون سباتو، واحد شيتا ترغي الوجه او ميم طون تدير لي ان مساج، ومن بعد تنغسل الوجه وتندير لا كريم زوينه حليب الحماره. واحد الماده اللي هي رائعه وتتحمق وسحريه للبشره. الناس اللي عندهم لي طاش، الناس اللي باغيين يصفوا وجههم، الناس اللي باغي تفتح لهم لون البشره، الناس اللي باغيين يوحدوا لون البشره باي مدام بارفيت. هاد الايامات كنت اوسي دايره ريتوال باي فام سوس. ريتوال بيان سور ديالي هذاك دائما معايا ديال لي ماسك ديالي، ولكن انا عندي غير لي ماسك، ما عنديش يعني لا كريم والسيروم وداكشي. عندي السيروم وعندي ديماكيون ولي ماسك. ما تعاودش ترجع لك الكرش. هذا سؤال زوين. الكرش غادي تعاود ترجع الا بديتي عطيها الماكله عاوتاني. ماشي الناس اللي تيديروا لا ليبوس كولتور تيسحب لهم صافيرات تسدوا لهم البولونات وتحبسوا. لا، راه لا ليبو اوكي تتحيد لك الشحمه واحد الوقيته، ولكن لا عاودتي بديتي تتاكلي وفتي القانون غتعاود ترجع داك الشحمه الزوينه ديالي. حبيبتي ليدي بوش الاناقه والجمال والتوالي منك نستفيد. ليدي بوش الغزاله. بس اختي عاوتاني جاني البرد. سطانه البرد اصلا. هذا سخون. هاد لا فيست هاد اليوم حطيتهم هاد لي فيست، خديت انا وحده منهم باسكو فريمون سخان وغزالين. الوغ لبس ديالي صوبتهم عند الدكتور لبس عند غيتا.
لا ما عملاش ريجيم ولكن دايره يعني دايره attention je mange je me prive pas je mange ce que je veux je suis une grande gourmande mon péché mignon c'est le chocolat mais malgré tout ça il faut faire attention لا شتي راسك عيقتي وبسلتي في الماكله وداكشي ديري واحد 3 ايام تحاولي تنقصي شويه تحيدي العشاء تحيدي الخبز تحيدي لي كريم وداكشي. Est-ce que c'est douloureux? Oui, ma chérie, c'est douloureux. Mais c'est très douloureux, surtout le ديال الدريناج. ليدي بوشي لا ما تنهضرش عليك. انت يا صاحبه اللي لقيتك فوق الشده. وي سي فري. غزلان حبيبه ديالي خليك ليا الزين شخبارك شخبار جاد ليكي وحشه. رمز الأناقة المغربية يا عمري شكرا لك. شعرها غير باروكة. ايوا باز ليكم يا اختي باز ليكم باز ما تتقاداوش باروكة صافي خليني بصحتي وراحتي بصحتي وراحتي ولا درت الباروكة جات معايا صحتي وراحتي ما تتقاداوش اختي. والسم والمسيميمات والعقيصات واش دايرين Alors, je connais dommage, je réponds pas. Je peux pas répondre à tout le monde. Mes gris, je peux pas répondre. Mes girls. Je peux pas répondre à tout le monde, ma chérie. كنقطع اللحم وكتتفرج فيك وعندك يديك عندك صبعك المسخوطه عندك صبعك. يا هلا سحر جارتي الغزاله دايره اللايف فراسك اجي سحوره الزين ديالي. هي البوغوسه ديالنا صاحبه الروائع والبلدي اللي تشوفوني لابسه هي مولات جارتي لا بوتيك جوست اكوتي تتحط. شنقول لكم داكشي راه هادشي كاع كاش اللي تشوفوني لابسه ديالها شو داكشي ديالها خطير. شو التكشيطه الاخرى ديال سلطانه لا حبيبتي لا داكشي ديالك واعر. ونتظروا واحد الشوتينغ عما قريب غنديروا شي حاجه الخيال العلمي. الخيال العلمي صافا ما بال شخبارك مرحبا بك واش عتقيل مشى اختي ويلي داخلين هاجمين علينا. دايما تيدخلوا ماشي شاب. دخلي يا حبيبه مرحبا حبيبتي خليك ليلي مرحبا بكم. اموني ما جاني عزيز عليا هادشي راكي عارفه. تاميتاك هي التاميتاك هو الابدومينوبلاستي هي التاميتاك. فين غاديين؟ نسالي هاني معاكم قررت نسالي هاني معاكم. يلا باي فين غاديين دغيا شو ناكلوا شي حاجه في شي بلاصه. يلا سيري وعيطي ليا قولي فين انتي صافي. يلا غتمشيو على رجليكم. يلا اوكي زوين فينا حبيبي. الوغ 4
كترجع الى حيدتي الشحمه فقط. اما الى قصيتي الكرش ما عندها فين تزيد واخا تاكلي بيديك وبجي. ايوا شتي انا ما عرفتش انا حيت ما مقطعاش انا غير زايده يعني غير محيده دايره الشرط كترجع وكتدوبل. يلا سمعوا يمكن نروح عليا شويه سخانه يمكن وليت نضعق ياك واش تنخربق في الهضره لا واش تنخربق في الهضره قلت يمكن نروح دار لك شويه سخانه داري سخانه اختي واش المهم تشوفوني تندعق قولوها ليا علموني باش نقطع اللايف رزق قايله شي حاجه ماشي هي هذيك. كترجع الشحمه في بلايص اخرين وي كترجع الشحمه في البلايص اللي درتي فيهم الشحمه. اي باش نقول لك bonjour j'ai une boîte de chocolat devant moi. ناري انا الشوكولا راه ما يمكنش مشيت العدس. Tu penses à ouvrir une boutique en Europe? Non ma chérie, pas en Europe. Mais je pense ouvrir une boutique dans une autre ville. Mais pas en Europe. ما عندي ما ندير بلوروب انا بلادي حسن ليا من اوروبا مليون الف مليون درجه. عايشه الحمد لله مالكه في بلادي معززه مكرمه الحمد لله يا ربي ما خصنا خير عايشين في وسط الخير وعايشين في الخير ديال بلادنا. والله ينصر سيدنا والله يخلي لنا ملكنا محمد السادس مفششنا ومخنتنا ومخلينا مخصنا حتى شي حاجه. واللي ما عجبوش الحال شغلو هذاك. انا بلادي تنموت عليها ونطيح ونوض عليها ما عمري ما نخليها. انا جا في لو تور دو موند وما عندي ما احسن من المغرب وما تيحلى ليا حتى شي بلاصه من غير المغرب. يمكن نمشي شي بلاصه نجلس فيها نسارع اوكي ولكن باش نسكن في شي بلاصه ولا نعيش في شي بلاصه من غير بلادي كيما بغات تكون تنموت على بلادي وتنحمق على بلادي وتنسط على بلادي وغادي نبقى في بلادي حتى نموت. الواحد كل واحد فين كتب ليه الله الرزق ديالو. ولكن انايا ماشي من الناس اللي غادي نفكر نهاجر بلادي باش ندير يعني نمشي لبلاصه اخرى ولا لا. واش قرايش اش كتبت لك شنو كتبتي ليدي بوشتي ما قريتش. العقيصة معليش خليهم يستمتعوا شوية. كلك يا ماندا تبارك الله حبيبة ديالي عويناتك لولي. شنو سر شعرك طويل؟ عرفتي شنو سر شعري؟ اكستنشن. وين كذب عليك طويل حيت دايره ليكستونسيون سي بور سا. السحر غزاله السحر ولي كرياسيون ديالها فنين. تنوجدوا واحد لو شوتينغ غادي نديروه بدي تونيو البنات ناري داكشي ما يمكن ان شاء الله يا ربي. سي دي زيكستونسيون فيكس يعني واخا نتنات فختي واخا ينتفوني والو ما سيطيروش والو ما تيمشيوش لاصقين بحال شعري. couleur de cheveux. Alors ma couleur درتها عند salon Marwa chez Mohsin, c'est un blanc cendré. Pour moi, c'est le meilleur coloriste à Marrakech. هاز ليه بالي. Alors c'est un blanc cendré. Voilà.
Green va-t-on te voir en TV? Maybe. شنو اسم الدكتور؟ دكتور شنو؟ دكتور الشفط؟ سعد الحميدتي. شحال عملتي الشفط؟ لا ما نقدرش نقول لو بري. كل وحده غير باش نقول لك، واخا نقول لك كل وحده والحاله ديالها، كل وحده وشحال الشحمه فيها، وكل وحده وشحال يحيد ليها، وكل وحده وشحال غيزيد ليها، يعني ما نقدرش نقول لك. T'as fait une formation en stylisme avant de lancer ton projet? Non, j'ai jamais fait de formation, j'ai aucun diplôme. ما غاديش نكذب عليكم، بقيت نكذب non. مي الحمد لله ربي عطيني موهبه وعطيني شي حاجه اللي من الصغر ديالي وانايا جو كري مي موديل. كنت نتخيل بحال دابا بالليل تنجلس نتخيل اللبسه اللي غادي نلبس سامدي، وكنت لا سيمين كلها وانا تنوجد اللبسه اللي غادي نلبس لو سامدي.